ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالجميع مع أول درس من دروس الكيمياء لهذه السنة الثانية بكالوريا بجميع شعابها العلمية. ونستهل هذه الدروس بأول درس لنا ألا وهو لي ترانسفورماسيون رابيد اي ترانسفورماسيون لونت، التحول السريع والتحول البطيء أو التحولات السريعة والتحولات البطيئة. كان من المفترض أن نبدأ هذا الدرس بمراجعة عامة وشاملة لرياكسيون أوكسيدو ريدكسيون، لكن تم الحديث عنها في فيديوهات قد تمت تحت عنوان ريفيزيون دو لا شيمي بور دوزيام بكالوريا. لمن أراد أن يرجع لهذه الفيديوهات فسأترك لكم لو لين دي فيديو في أسفل الفيديو. Transformation rapide. C'est quoi une transformation rapide? Une transformation rapide est une transformation qui se fait en une courte durée de telle façon qu'on ne peut pas suivre son évolution en fonction de temps, par l'œil nu ou par les appareils de mesure disponibles en laboratoire. إذا تنقل على أن عندي واحد التحول سريع، إلا كان هذا التحول كيتم ليا في واحد المدة زمنية وجيزة جدا لدرجة أن التطور ديالها ما نقدروش اننا نتبعوه بالعين المجرده. تبقى تشوف وتبقى تقول لي الان راه كيوقع لي التحول الى غير ذلك. اذا ما يمكنش انني نميز ما بين ليطا انيسيال وليطا فينال، يعني كان التحول يمر مباشره من ليطا انيسيال ليطا فينال، يعني ان ما بين التي انيسيال والتي فينال مده وجيزه جدا. ثم ترانسفورماسيون لونت est une transformation qui se fait dans une certaine durée de telle façon qu'on peut suivre son évolution en fonction de temps par l'œil nu ou avec les appareils de mesure disponibles en laboratoire. إذن هي العكس ديال transformation rapide. La transformation lente واحد التحول اللي ممكن أنني نتبعه بالعين المجردة، يعني ليطا انترميديير ممكن انني نشوفها بالعين المجرده. لا ترانسفورماسيون رابيد ما يمكنش انني نشوف ليطا انترميديير. ترانسفورماسيون لونت ممكن نعرف ليطا انيسيال ثم ليطا انترميديير ثم ليطا فينال، وممكن انني نتبع التطور ديالها اما بالعين المجرده الا كانوا عندي الالوان، او لكن كيحدث لي واحد التغير اللي هو ملحوظ، أو باستعمال الأجهزة المتوفرة في المختبر. إذا هذه الأجهزة ولا هذه العين المجردة كتمكنني باش أنا نتبع التطور ديال لا ترانسفورماسيون لونت. لي فاكتور سينيتيك. لي فاكتور سينيتيك اللي عندنا اون دو، مع ان كاين أكثر، يعني نتعرفوا على هاد لي دو، ثم ممكن أن نقول لكم الأشياء الأخرى. لا تمبيراتور تي. ما معنى فاكتور سينيتيك؟ إلا كان عندي هذا التحول سريع اللي قلنا أنه ما يمكنش أنني نتبع التطور ديالو بالعين المجردة أو لا حتى بالأجهزة المتوفرة في المختبر، وأنا باغي نتبعو زمنيا، لأن جينا الدرس الثاني سويفي تامبوريل ليفولوسيون دون ترانسفورماسيون شيميك. هذا ترانسفورماسيون حتى هذا ترانسفورماسيون، غير أن هذا غابيد وهذا لونت ما عنديش فيه مشكل، ممكن أنني نتبع التطور ديالو، ولكن بينا نجيو لغابيد. إلا كان عندي اون ترانسفورماسيون رابيد وبغيت نتبعو زمنيا فكيخصنا أن هاد لو رابيد نرجعو لونت. فكان إلا بغيت نرجعو لونت كنخدم على لي فاكتور سينيتيك. وبارمي لي فاكتور سينيتيك اللي كيمكنوا لينا من أنهم غالونتي لي ترانسفورماسيون رابيد كاين عندنا لا تمبيراتور. أو لا العكس، إلا كانت عندي اون ترانسفورماسيون لونت أنا باغي نردها رابيد كنشونجي لا تمبيراتور. نشوفوها في هنايا. Donc la température T est un facteur cinétique qui contrôle la vitesse de la réaction d'une transformation chimique sans changer la composition finale du système chimique. باختصار ان درجه الحراره كتحكم لينا في السرعه ديال التفاعل. شنو هي السرعه ديال التفاعل غادي نتعرفوا عليها في الدرس المقبل، بحيث انها كتحكم لينا في السرعه ولكن ما كتغيرليش لينا التركيب ديال المجموعه. ماشي الا كانت عندنا طومبيراتور كبيره غنحصل على كونتيتي دو ماتيير كبيره، ولا كانت عندي صغيره غنحصل على كونتيتي دو ماتيير صغيره. لا، la température contrôle seulement la vitesse de la réaction. C'est pas la composition finale de système chimique. Donc, la transformation devient plus rapide si T augmente. قداش ما رفعنا درجة الحرارة ديال الوسط إلا وكانت لنا داك التحول كان أسرع.
اي فيس فيرسا، والعكس بالعكس. الا كان عندي واحد التحول سريع وبغيت نردو بطيء كنخفض لا température ديال لو ميليو réactionnel. La concentration initiale c'est des réactifs. Parmi les facteurs cinétiques, on a la concentration initiale ديال les réactifs. Donc la concentration C est un facteur cinétique qui contrôle aussi la vitesse de la réaction. بحيث ان قداش ما كانت عندي لا كونسونطراسيون دان رياكتيف ولا ديالهم بجوج كبيره في ليطا انيسيال، قداش ما كتكون عندنا السرعه كبيره، قداش ما لا ترانسفورماسيون دوفيان بلو رابيد، كتكون اسرع، كتكون عندنا اسرع. اي فيس فيرسا، الا كانت عندي لا كونسونطراسيون صغيره فراه التحول او فراه عفوا نعم هذا التحول غادي يكون ابطا. Parmi aussi les autres facteurs cinétiques, on a les catalyseurs, on a la nature de solvant, etc. Donc, اللي غادي نركزوا عليه فقط هو la température et la concentration C. وهذا الكاتاليزور ما تنساوش غادي نحتاجوه في آخر درس عندنا في لا شيمي اللي تحت عنوان لو كونترول ليفولوسيون دان سيستيم شيميك. إذا هذا فيما يخص هذا الدرس. وما يجب معرفته هو أن إلا رفعنا لا température la transformation devient plus rapide. وإلا نقصنا في la température غتكون عندنا la transformation est plus lente. Et la même chose pour la concentration. C'est bien.